السلام عليكم عاملين إيه؟ أنا شيماء وأهلًا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل خاتم الأرنوب العسول خالص ده. هاستخدم ليه خرز تفسيرة أهو 2 باللون الأسود وواحدة بينك وخرز بقى أبيض ولبني، وخيط مطاط أهو مقاس 50. هو ده بيحتاج خيط طويل شوية، ده 50 سنتي نُص متر يعني. أول حاجة هاجيب خرزتين باللون الأبيض وهادخّلهم زي ما أنتم شايفين كده أهو. بصوا كده الشكل قدامنا. بعدين بقى هاجيب خرزة سودا وخرزة بيضا. هادخّل الأول السودا وبعد كده البيضا أهو. زي الفل. بصوا كده الشكل قدامنا عامل ازاي، عندنا خرزتين بيض وخرزة سودا وخرزة بيض. طيب همسك السودا والبيضة كده، هخلي الطرف القصير عندي هنا بالشكل ده اهو، وهجيب بقى الطرف الطويل وهدخله في الخرزتين دول من العكس كده. شايفين هدخلهم ازاي؟ بصوا مسكته ازاي اهو عشان بس تبقوا واخدين بالكم. اهو من العكس اهو. بعدين بقى هساوي الطرفين زي ما احنا متعودين، وهابتدي اشد الخرزتين لحد تحت. بقى عندنا الشكل ده اهو. طيب إحنا عندنا خيط على اليمين وخيط على الشمال، هاجي بقى في الخيط اللي هو على اليمين اللي عند الخرزة السودا ده، هادخّل فيه 5 خرزات باللون الأبيض. شايفين 5 أهم. طيب هاعمل إيه بقى دلوقتي، ركّزوا بقى في الخطوة دي عشان مهمة. هامسك الخيط نفسه اللي أنا دخّلت فيه ال5 خرزات وهادخّله في الاتنين البيض دول من الاتجاه ده أهو. شايفين كده؟ كده عملنا ودن الأرنب أهو. نفس الخيط اللي دخّلت فيه ال5 خرزات ده، هادخّله في الخرزة البيضا والسودا في الاتجاه ده هو، شايفينه؟ دي بقى أهم خطوة، لو اتلخبطتوا فيها مش هتعرفوا تعملوها. بُصّوا بقى اللي حصل. زي الفل، حلو جدًا. كده بقى عندنا ودن الأرنب، قفّلناها وضبّطناها. طيب بُصّوا بقى هي عاملة إزاي دلوقتي. هاقلبها بقى على الناحية التانية أهو. هي كانت كده، أنا هاخلّيها كده أهو. طيب أنا عندي خيط أهو عند الخرزة السودا، هادخّل فيه، بُصّوا شايفينه اللي عند الخرزة السودا ده بالضبط، اللي هي عين الأرنب. هادخّل فيه خرزة بيضا وكمان خرزة بينك في نفس الخيط. هاجيب بقى الخيط التاني وأدخّله فيهم من العكس زي ما عملنا قبل كده في البداية أهو، وهابتدي بقى أشد الطرفين زي الفل. طيب عند الخيط ده برضه اللي هو عند الخرزة البيضا، هادخّل فيه خرزة سودا وخرزة بيضا، عين الأرنب التانية أهو. وبعدين بقى هاجيب الطرف وأدخّله فيهم برضه من العكس. كده إحنا ما غيّرناش أي حاجة، ركّزوا في الخطوات واعملوا زي ما عملت بالضبط، ما فيش أي حاجة هتتلخبط معاكم. بُصّوا كده الشكل دلوقتي. طيب هاجي بقى في نفس الطرف برضه هادخّل خرزتين بيض أهُم، وهادخّل الخيط التاني برضه فيهم من العكس زي ما أنتم شايفين أهو، وهابتدي أشد. طيب الخطوة الأخيرة بقى عشان نكمّل ودن الأرنب التانية ونقفّله، هاجيب في نفس الخيط ده 5 خرزات باللون الأبيض أهو، زي الفل. وبعدين بقى هاروح مدخّلاه في الخرزة السودا والبيضا، نفس الخيط، شايفين؟ أهو من فوق كده لتحت. بُصّوا بقى هادخّلهم إزاي، ركّزوا معايا في كل الخطوات دي. يعني هيتعبنا شوية يعني عشان بس دخّلنا في الخرز كذا مرّة، بس عادي هيدخل. بُصّوا طلع أهو، شايفينه؟ عشان الخيط ده مقاس 6 رفيّع فحلو بيدخل ويخرج كذا مرّة. أهو. كده إحنا يعتبر عملنا الأرنب. معلش هو مرهق بس شوية يعني، بس إحنا بنضبّطه. أنتم عارفين خرز التفسيرة مش مقاسات واحدة، فيعني بنحاول نضبط على قد ما نقدر يعني. طيب نيجي بقى لأهم خطوة برضه، كل الخطوات مهمة. هاسيب الطرف اللي هناك ده وهامسك الطرف ده، شايفينه؟ هادخّله في الخرزتين البيض دول بالشكل ده كده أهو. شايفين كده في الاتنين مع بعض، خرزتين بس، عشان بس نقدر نكمّل الخاتم ويبقى عندنا الخيطين عكس بعض بالشكل ده. شايفين كده الخيطين؟ يبقوا قصدي جنب بعض كده. شايفين هُم بقوا جنب بعض إزاي؟ وبُصّوا شكل الأرنوب العسول. معلش أنا قُلت لكم هو مرهق شوية، بس عادي بيتضبط أهو في الآخر. طيب هاجي بقى أجيب الخرز اللبني وهادخّل خرزتين في أي طرف مش هتفرق يعني، وأجيب بقى الطرف التاني وأدخّله فيهم من العكس برضه، عشان بقى نعمل الإيه، نكمّل بقى الخاتم بقى يبقى على قد صباعنا بقى. نعمل الإيد بتاعته تقريبًا، اسمها إيد والّا إيه مش مهم ما علينا يعني. المهم يعني عشان نكمّل الجزء ده برضه خرزتين تاني أهو، وأدخّل الخيط التاني فيهم من العكس وإيه، وأفضل بقى أنا ماشية كده لحد ما أوصل للمقاس المضبوط على صباعي، وأروح موقّفة بقى خلاص.
بس كده خلاص أنا كده خلّصته لحد المقاس اللي أنا عاوزاه. طيب دلوقتي بقى إحنا عندنا خيطين أهو، هاجي في الخيط اللي على الشمال ده هادخّله برضه في آخر خرزتين بيض دول، في الاتجاه اللي هناك ده زي ما أنتم شايفين كده أهو، دخّلته في خرزة وهادخّله في التانية، التانية هتتعبنا شوية، يعني لمّا تكون الخرزة الخيط مش بيدخل فيها على طول اقعدوا شدّوا، شدّوا كده فيها ووسّعوا مكان فهيدخل زي ما أنتم شايفين أهو. بُصّوا باحاول أوسّع كده أوسّع عشان أوسّع مسافة للخيط، خلاص دخل أهو، هنبتدي بقى نربط زي ما وريتكم قبل كده، هاجيب الطرف اللي على اليمين فوق اللي على الشمال وأعمل رابطة، بعدين أجيب اللي على الشمال فوق اليمين وأعمل رابطة كمان، أشد بقى جامد جدًا، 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 ما تخافوش شدّوا عادي خالص أهو، بعدين بقى هامسك الخيطين وأعمل عقدة كده ألفّها على صباعي أهو، وأبتدي أشد، لو عايزين تشوفوا الرابطة دي بالتفصيل شوفوها في الفيديو اللي ظهر لكم ده. وهابتدي بقى أضبط كده العقدة كويس أهو، باشد كده من الناحيتين، وهاقص بقى، وكده خلاص يعتبر الخاتم خلص، بس هاقص حتة كمان عشان طلعت طويلة أوي يعني، بس ما تقصوش على الآخر عشان ما تتفكش بعد كده. يالّا بقى نشوفه كده على إيدينا بقى عامل إزاي، هو يعني مش سهل أوي، بس الحمد لله يعني بنحاول نسهّل الحاجة أهو على قد ما نقدر، بس يعني خلّوا بالكم طويل شوية وأنتم بتعملوه، لإن هو هيتعبكم شوية، امشوا زي ما أنا ما قُلت لكم بالضبط، هيطلع حلو جدًا معاكم. بُصّوا بقى شكله أمور خالص أهو، يا رب يكون الفيديو عجبكم، وسلام لحد ما أشوفكم في فيديو جديد.